سارة في شي بدي اقول لك اياه. لا انا هلا مشغولة، اجله لبعدين. لا الموضوع ما بيتأجل بنوب. احكي بسرعة عنا ضيوف في البيت. لك احكي شو بك؟ انا رح اعترف لك بمشاعري. تعبلي تتزوجيني؟ تعبلي تتزوجيني؟ شو؟ ايه مثل ما سمعتي. انت وعيان على حالك شو قلت؟ انت صار لقالك شي؟ لا ما صار لقالي شي، بس هذا الحب. انا حبيتك كتير من وقت اللي شفتك فيه. انا حاولت حب مشاعري بس ما قدرت، صدقيني. لك انت على اي مشاعر عم تحكي؟ نحن اصدقاء مو اكتر، شو هالتهبيص هاد؟ بعرف انك كنتي صديقتي بس هلا انا حبيتك. لا مستحيل هذا الشي، صدقيني انا بحبك كتير وما بقدر اعيش ولا لحظة من دونك، صدقيني. انا بترجاكي لا تتركيني، اذا تركتيني حياتي رح تتدمر. لك انت شو عم تحكي؟ لك انا مشانك ما بقدر نام كل الليل، بس عم فكر فيكي. هلا اعترفت لك بمشاعري، قولي لي انت بتحبيني شي؟ ليك اسمعني، ما في ولا حب ولا مشاعر بيناتنا، عم تفهم؟ ليش؟ لك ليش؟ أنا حبيتك من كل قلبي، ليش؟ بتعرفي إني بكلامك هاد جرحتيني كتير؟ ليكي من هاد اليوم انت ما عدتي رفيقتي، عم تفهمي؟ اسمعني شوي. جو مل کے رات جاگ۔